بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد. أيها السادة، هذا هو قد بدأ الأسبوع الرابع، وقد أنهينا عددا لا بأس به من المحاضرات، وهذه هي المحاضرة 11، وموضوعنا اليوم موضوع مهم جدا، وهو كيف نكون البيئة العربية في الفصل الدراسي. وهذا الموضوع إن كان مهما وخطيرا، ولكن مع ذلك ما وجدت المعلومات الكافية في الكتب حسب ظروفنا واحتياجاتنا. لا شك أن هناك عددا كبيرا من الكتب والبحوث التي تتحدث حول هذا الموضوع، ولكن كلها أو معظمها من أقلام العرب، وحسب ظروف وأحوال الطلاب العرب، وظروف مدارسنا تختلف تماما عن ظروفهم. ولذلك نرى أن بعضا من أصحاب المدارس أدخلوا بعض الكتب في المقررات الدراسية لتعليم اللغة العربية صنفها العرب، فبدل أن تكون مفيدة صارت ثقلا عظيما، كما ذكر العلامة السيد أبو الحسن علي الحسني الندوي في مقدمة كتابه القراءة الراشدة. قد ذكر بالتفصيل، يمكننا أن نقرأ ذلك الشيء. بعد بحث طويل وجدت مقالة ستكون مفيدة إن شاء الله عز وجل في هذا المجال، وأضيف فيها بعض الأشياء حسب ما تجربت أثناء عملية التدريس، وفي الأخير سنشاهد الفيديو المتعلق بهذا الموضوع إن شاء الله عز وجل. إن مهارة إدارة غرفة الفصل واحدة من أهم مهارات تنفيذ التدريس، وبدون اكتساب هذه المهارة لا يكون التدريس ناجحا في أغلب الأحيان. وضبط الفصل مهارة تكتسب مع مضي الوقت. حسب ما الإنسان يتقدم في مجال التدريس يتمهر في عملية التدريس. وإدارة الصف تعني المحافظة على حد معقول من النظام دون إفراط أو تفريط، كما أنها مظهر هام من مظاهر الإدارة الصفية، وواجب أساسي للمعلم، وبدونه تسود الفوضى التي تمنع التعلم. وهذا الكتاب الذي قدم إلي الأستاذ صادق حفظه الله ورعاه، إضاءات لمعلم اللغة العربية لغير الناطقين بها، هناك مقالة باسم إدارة الصف. هذا موضوع عام ويشمل فيه إدارة الصف لتعليم اللغة العربية، فمطالعة هذه المقالة أيضا تفيدنا إن شاء الله عز وجل. وبعد فهنا هذه المقالة أمامنا وجدتها أقرب نفعا حسب ظروفنا. فصاحب المقالة هو يقول: قد لا يختلف اثنان في أن العملية التعلمية أو التعليمية والمناهج التربوية مرت بتطور كبير اقترن يقينا بالتطور المعرفي العام للإنسان على مر العصور. حسب ما تقدم الإنسان في المعرفة تقدمت مهارته كذلك في مجال التدريس.
حيث أن الأساليب والطرائق المعتمدة للتدريس لطالما تنوعت وتعددت. وبعد ذلك هناك تفاصيل، وفي الأخير هو يقول فلولاها أي أساليب التدريس، لولاها لما درس أستاذك وأستاذ أستاذك الذي أهلك الآن لتقرأ هذا الموضوع وترث نبراس العلم والثقافة الذي تلقنه بإخلاص لتلامذتك، بل هي لفتة لاحتياجاتك أنت أولا وطلابك ثانيا، لخلق جو من التواصل والإقلاب المستحب على المادة المدرسة. وبعد ذلك هناك قد ذكر الأشياء المهمة. فالشيء المهم والأول هو التركيز على اللقاء الأول. التركيز على اللقاء الأول أي حينما تبدأ الدراسة، يبدأ العام الدراسي الجديد، فهذا من مسؤولية المدرس وخاصة مدرس اللغة العربية حينما يدخل في الفصل فيبدأ عملية التدريس بأعمال تؤثر على الطلاب. فهنا يقول إن التواصل الأول والنظرة الأولى هي اللبنة التي تتأسس عليها تراكمات نظرتك ورأيك حول الشخصية أمامك، وهو الحال بالنسبة لعلاقتك مع التلميذ. فالكثير من المدرسين قد يهملون هذه النقطة أو يستصغرون أهميتها، ربما جهلا بهذه الأخيرة أو تجاهلا لها. لكن عليك كمدرس للغة العربية وإضافة إلى القواعد العامة المتعارف عليها أن تشير في لقائك التعارفي الأول مع تلامذتك إلى عدة نقاط أساسية، أهمها أن يستشعر التلامذة بحبك لمادة اللغة العربية. أول شيء نبين ونظهر أظهر أنني مدرس اللغة العربية، وأنا أدرس ولا أدرس فقط إجبارا وفقط كراهية أو أمرا أو تمثيلا أو ممثلا لأمر الإدارة، بل أبين أنني أحب هذه اللغة فلذلك أنا أدرسها، وبأنها طموح مميز وهدف مثير قد حققته ووصلت إليه. وليس هذا من التواضع أن لا نبين شيئا أمام الطلاب، كيف درست وماذا تعلمت فلذلك هو يتكلم باللغة الأردية. ليس هذا من التواضع، فهذا سيشعرهم بأنك مدرس مثقف واثق الخطى ومتمكن من مادتك. حينما أنا أتكلم باللغة العربية حينما أدخل في الفصل، فالطالب يشعر نعم هذا الرجل يستطيع أن يدرسني اللغة العربية لأنه ماهر في اللغة العربية. وبعد يتقدم وهو ذكر هنا بالأمثلة المختلفة. الشيء الثاني ما قبل الحصة الدراسية سيرا على نفس المنوال الذي سطرته في لقائك الأول مع تلامذتك، وبالإضافة إلى ضرورة التخطيط والتحضير للدروس سواء اللغوية منها أو النحوية، والتي نجزم أنك تعلم مدى أهميتها في تنظيم حصتك الدراسية. سنشير إلى إضافة بسيطة يجب أخذها بعين الاعتبار، تتمثل في كون أن الساعات المخصصة للغة العربية لا تقتصر على يوم أو اثنين في الأسبوع. عامة حصة اللغة العربية لا تكون واحدة أو ثنتان، بل تكون كثيرة، بل هي مقسمة وفق استعمال زمني محدد. لذا يجب أن تعلم أن قدرة التلميذ الاستيعابية وتركيزه التعلمي يختلف تماما بين بداية الأسبوع ونهايته.
وذلك راجع للتعب والإرهاق الذي قد يشعر بهما خلاله. لهذا فرغم تقييدك بمقرر، هذا هو ذكر حسب ظروف البلاد العربية، بمقرر دراسي وزاري أي حسب وزارة التعليم، يمكن أن نقول هنا إداري، وأن تجعل حصص الإملاء أو النحو أو التراكيب في بداية الأسبوع أو وسطه. أي نقسم، أولا نقسم الحصص حسب المادة، ونأخذ الأعمال الصعبة في بداية الأسبوع. في بداية الأسبوع نأخذ الأعمال الصعبة مثل فهم العبارة أو حل العبارة، هذه الأعمال نأخذها في بداية الأسبوع، وفي نهاية الأسبوع نأخذ الأعمال السهلة. ويمكن أن تبدأ مثلا أسبوعك بحصة القراءة لتجديد الروح التعليمي في التلميذ وغيرها من التقسيمات التي قد تراها أنت مناسبة وفق ما يتطلبه قسمك وطلابك. هذا كله يرجع إلى طبائع الطلاب وإلى ما يحتاجون ويريدون. وبعد الشيء الثالث المقرر الدراسي بين التقييد والحرية، شيء مهم جدا، المقرر الدراسي بين التقييد والحرية. لا شك أن لإجراء النظام هناك ضروري أن نعين كتابا، نعم، ولكن لا بد للمدرس أن تكون له بعض الحرية في تدريس الكتاب. كما يمكن أن نقول أن نقسم الدروس ونرى ما هي الدروس التي ليست فيها إفادة كاملة فيمكننا أن نتركها، أو نقرأها فقط عابرا، نقرأها فقط أي فقط نقوم بحل العبارة وبالترجمة فقط. ولكن الدروس التي يحس الطلاب فيها فائدة أكثر فنقرأها وندرسها بشيء من التفصيل. فهذه المقالة طويلة، ولكن سنرسل إن شاء الله هذه المقالة. وكذلك دور مهم للمسابقات أيضا دور مهم في إنشاء النشاط بين الطلاب، وكذلك الأمثلة والتساؤلات، فهذه الأشياء أيضا تفيدنا جدا في مجال تدريس اللغة العربية والأدب العربي. ولذلك يقال وبالأمثال تتضح الأقوال، وبالأمثال تتضح الأقوال. فلذلك حينما نبدأ تدريس اللغة العربية فكثيرا ما أذكر مثال الطعام وكذلك مثال النزهة وما إلى ذلك. فبعض الناس هم يسألون لماذا مثال الطعام في كل وقت؟ فهذا موجود في القرآن الكريم أيضا، أمثلة الطعام، لأن طبيعة الإنسان ترغب في الطعام، فلا بأس في أن نقدم أمثلة متعلقة بالطعام. فهذه لو يقسم هذا نعم، يمكن أن نرسل في صيغة PDF إن شاء الله، ترسل في المجموعة إن شاء الله. والآن أرجع لأن الوقت قليل جدا. الشيء المهم التدريس حسب الموضوع والمادة أكثر نفعا بدل أن يكون التدريس حسب الكتاب والمقرر. التدريس حسب الموضوع والمادة. ولذلك في جامعة الأزهر الشريف هناك لا يقال للمدرس عليك أن تدرس هذا الكتاب، بل يقال للمدرس عليك أن تدرس هذا الموضوع. فالنتيجة أن المدرس حينما يبدأ التدريس فهو يستعد ويحضر ويأتي بتحضير المادة ويقدم أمام الطلاب ويجمع التلخيصات وما يكتب، وبعد سنة أو سنتين يصنف ويكون مصنفا مع أنه كان مدرسا. فحينما يفعل هكذا فالشيء يتجدد ويأتي المدرس حسب ما يحتاج إليه الطالب في ذلك الوقت.
وهذا شيء مهم جدا. ونحن في هذا الزمان ندرس الكتب التي صنفت قبل سنوات، فلا شك أن هناك إلى الآن الأشياء التي لا توجد في هذا الزمان. فهناك تكون صعوبتان: صعوبة فهم الشيء وصعوبة فهم المادة. فالطالب يواجه بصعوبتين، فهو يصل إلى نهاية السنة ولكن لا يستطيع أن يفهم ما هو الشيء. فهنا يمكننا، أي حسب الأساتذة يمكننا أن ندرس الكتاب ونركز على الموضوع ونركز على الموضوع. والشيء الثاني توزيع الكتاب حسب الحصة والزمن والكفاءة. على سبيل المثال فوض إلينا القراءة الراشدة الجزء الأول في الصف العربي الأول، فحينما ندخل في الفصل في اليوم الأول نتكلم باللغة العربية ولو لم يفهم أي طالب ولو لدقائق، وبعد ذلك ننتقل إلى الأردية ونرى ما هي كفاءة الطلاب. حسب ذلك نرى كم عدد الدروس في الكتاب. فعلى سبيل المثال لو كان هناك 40 درسا فمعنى ذلك يمكننا أن نأخذ درسا لأسبوعين، على الأقل هناك 40 أسبوعا في سنة كاملة. فنحن أي بعد ترك الإجازات والعطلات فيبقى على الأكثر أو على الأقل يبقى 40 أسبوعا، فمعنى ذلك لو كان هناك 40 درسا فدرس لكل أسبوع، هكذا نقسم. وبعد ذلك توزيع الطلاب إلى الطبقات. حينما ندخل في الفصل فنقدم أمام الطلاب بعض الأسئلة حتى نختبر مهارتهم ومستوياتهم. هذا الطالب في أي مستوى، أي عامة المستوى الأول أو المستوى الابتدائي والمستوى المتوسط والمستوى المتقدم، هكذا. وحسب ذلك نبدأ التدريس. وكذلك توزيع الصفوف حسب الكفاءات. هناك أعمال مختلفة. حينما ندرس طلاب الصف العربي الأول فعلينا أن نقوم بحل العبارة في البداية ونقدم إليهم الألفاظ والمعاني والأفعال وكذلك الأسماء مع جمعها. هذا عملنا في الصف العربي الأول. في الصف الثاني نقسم. في بعض الأوقات نقول لهم في البداية عليكم أن تبحثوا، ونعلمهم كيف يبحثون الألفاظ والمعاني في القواميس، ونقول لهم ثم حينما يرجعون بعد العمل فنرى وننظر هل قاموا بالعمل بالصحة أم لا، فإذا كان هناك خطأ نرشدهم. وفي الصف العربي الثالث نكلف الطلاب بهذا العمل، أي عليهم أن يقوموا بقراءة العبارة ويقوموا بحلها وفهمها، وإذا ما وقعت أي صعوبة فنحن نقوم بحلها. وكذلك توزيع الحصص إلى الأعمال والنشاطات. ليس بضروري، خاصة كتب الأدب العربي، فليس بضروري أن ندرس طول الأسبوع، بل يمكننا أننا درسنا في اليوم الأول قرأنا العبارة حسب ما بينا كيفية مطالعة الكتاب، ففي اليوم الأول نقرأ العبارة ونقدم إليهم الألفاظ والمعاني. باليوم التالي هم يأتون بحلها ويقرأ الطلاب أولا، وبعد ذلك نقرأ ثم نبين ما هي الأماكن التي واجهها الطلاب فيها الصعوبة. وفي اليوم الثالث كل طالب يقوم بقراءة العبارة وحلها. وفي اليوم الخامس نبين أو نستخدم بعض الجمل مثل ذلك. وفي اليوم السادس يوم الخميس يمكننا أن نجعل هناك حوارا في ضوء ذلك الدرس. فحينما تختلف النشاطات فالطالب يهتم. كما في هذه الدورة بدأنا من تقديم الكلام والحديث حول الموضوعات المختلفة، ولكن قبل أسبوع قد أعلنت أن هناك ستكون لعبة الأفعال بعد أيام،
ज़करतु हाज़ा व बय्यन्तु तरीक़ा व बअद ज़ालिका तरक्तु व मा ज़करतु शय्यन फ़कुल्ल यौमिन हीनमा यहज़ुरु अत्तुल्लाब व अस्अलुहुम माज़ा तफ़अलून अल-यौम फ़हुम यक़ूलून अल-यौम नक़ूमु बिलुअबतिल अफ़आल लिअन्न हाज़ा अल-अमल क़द अनशअ फ़ीहिम अर्रग़बा व बअद तदरीस अन्नुसूस हर्फ़िय्यन थुम्मा मअनविय्यन औ लफ़्ज़िय्यन थुम्मा मअनविय्यन अय ला नक़्तसिर बितदरीस अन्नुसूस लफ़्ज़िय्यन फ़क़त على سبيل المثال هناك كتاب قصص النبيين وهناك فيه قصة يوسف عليه السلام وفيها درس باسم يظهر السر. يظهر السر ظهر يظهر معناه ظاهر هنا السر معناه راز فعامة نحن نترجم راز ظاهر होता है या राज इफ्शा होता है. नाम فالطلاب الذين ليست لغتهم الأردية فهذا الراز يكون رازا إلى الأبد. هو يترجم يظهر السر راز ظاهر होता है ولكن لا يعرف ما هو الراز. فهو لو يقال له يظهر السر فهو يترجم راز ظاهر होता है ولو يقال له ترجم راز ظاهر होता है فهو يترجم يظهر السر. ولكن لو قيل له भांडा फूट जाता है पोल खुल जाती है فهو لا يستطيع أن يترجم. لماذا؟ لأنه يتكلم باللغة المحلية ولا يعرف اللغة الأردية الفصحى فهو يعرف الألفاظ ولكن مع ذلك هو لا يستطيع أن يستخدم. كذلك في كتاب القراءة الراشدة هو ابن الشيخ حذيفة ويدرس الآن هذا الكتاب. فأولا هو يترجم ترجمة لفظية فلا علاقة له بالدرس كل طالب هكذا فهو يقرأ العبارة ويترجم ولا يحاول أن يفهم شيئا. على سبيل المثال هناك كتاب هذا الكتاب موجود هنا فيه درس السوق. كل درس في هذا الكتاب هكذا ولكن خاصة في السوق. فهو يقرأ في السوق बाजार में उमर हल ज़ुरत सूक़ हाज़ल बलद या सदीक़ी उमर क्या तुमने ज़ियारत की है बाज़ार की इस शहर के ऐ मेरे दोस्त. هذا तर्जमा हुआ तर्जम. यस्तती खालिद ला नहीं या अख़ी ऐ मेरे भाई फ़इन्नी गरीबुन जदीदुन मैं तो अजनबी हूँ नया हूँ फ़ी हाज़ल बलद इस शहर में ला आरिफ़ु तरीक़ मैं रास्ता नहीं है. हकज़ा हुआ यक़रा व युतरजिम व लैसत फ़ीही अय्यु इन्फ़िआलियत व अना अत्रुकुहु लियक़रा व युतरजिम व बअदमा युकमिलु तर्जमा फ़अना अक़रउ दर्स व उतरजिम फ़अक़ूल फ़ी सूक़ी बाज़ार की सैर. लैस हुना लफ्ज़ वलाकिन माना हाज़ा फहुवा औ बाज़ार का चक्कर लगाना फहुवा यतहय्यर माना हाज़ा हुआ ثم يفكر هو متى ذهب إلى السوق وثم عمر هل زرت سوق هذا البلد يا صديقي. فهناك لابد أن يكون إشعار وأحاسيس أي صديقان يلتقيان أو رجلان يلتقيان فهنا اسم واحد منهما عمر فهو يسأل हल ज़ुरत सूक़ हाज़ल बलद या सदीक़ी दोस्त क्या आपने इस शहर के बाज़ार को देखा है क्या आप इस शहर के बाज़ार में घूमे हैं. फ़युजीब खालिद ला या अख़ी हुआ यक़ुल खालिद कहता है नहीं भाई फ़इन्नी गरीब मैं तो यहाँ पर एक अजनबी हूँ. अब हुना लफ्ज़ुन जदीद ला हाजा इला तर्जमतिहा फ़ी तर्जमतिल मानविय्या. لو نقول नया فهذا ليس هنا إنسان ليس नया لا جديد أي معنى هنا أجنبي هو أو لا أعرف الطريق هذا البلد لا أعرف هكذا هو الدرس كامل هكذا. في الأخير هنا يأتي عمر هو يذهب إلى سوق الحذاء ويقول من فضلك أخرج لي حذاء مطابقا من فضلك أخرج لي حذاء مطابقا यानी आपके फजल से आप मुझे मेरे लिए एक मुताबिक जूता निकालिए मेरे लिए एक मुताबिक जूता. هذه ترجمة صحيحة ولكن هذه الترجمة ليست مستخدمة في السوق
आपकी मेहरबानी से मेरे लिए एक मुताबिक जूता निकालिए. ليست مستحب. فنبين أمام الطلاب معناه كما أنت تذهب إلى الدكان دكان السوق وتقول لصاحب الدكان अरे भाई एक मेरे नाप का जूता देना. هذه الترجمة ولكن ألفاظ ترجمة تختلف. ثم يقول هو صاحب الدكان هذا حذاء جميل ومتين. ये एक खूबसूरत और मजबूत जूता है. तर्जमा सही है ولكن لا يشعر الطالب أو لا يكون هكذا بل صاحب الدكان هو يقول كيف अच्छा भाई ठीक है ये लो ये एक खूबसूरत और मजबूत जूता है. ثم يقول عمر نعم ولكنه واسع قليلا ولكنه واسع हाँ लेकिन वो थोड़ा चौड़ा है. هذه तर्जमा सही है ولكن في الأردية उमर कहता है हाँ बात तो आपकी सही है ये अच्छा भी है और मजबूत भी है लेकिन ज़रा बड़ा है. वासिउन قليلا. فهكذا الدرس حينما يقرأ بهذه الطريقة فهو يفرح وينشط ويسمع الدرس بكل رغبة ولا يحس الملل فلا يكون هناك أي خلل. صحيح رأيك وكلامك إن شاء الله لكن أرى المناسب بتجربتي الناقصة في الصفوف الابتدائية خاصة أي نعم أولا نعلمهم ترجمة لفظية تحت اللبس. أي نعم هذا ما قلت في البداية أي نعم تدريس النصوص نعم. لفظيا ثم معنويا ليس فقط لفظيا ولا معنويا بل الجمع بينهما هذا يفيدنا أكثر من الاكتفاء بواحد منهما. وبعد الشيء المهم وهو الأخير جمع الموضوعات المتعلقة باللغة العربية في كل حصة. الطالب يقرأ علم النحو ويرى أنه موضوع مستقل لا علاقة له باللغة العربية ثم يقرأ علم الصرف ويفهم هكذا ثم يقرأ علم البلاغة ويفهم هكذا وهكذا يقرأ وهو يجتهد في كل حصة مستقلا. فعلى مدرس اللغة العربية خاصة عليه أن يقرأ الكتب التي موجودة في ذلك الصف وخاصة عليه أن يقرأ كتب النحو وكتب الصرف وكتب الأدب الثلاثة كلها. وحينما يدرس النحو فلو جاء أي شيء يتعلق بالصرف أو يتعلق بالأدب فهو يبين في ذلك المكان ويقول للطلاب أيضا أن هذه العلوم الثلاثة كلها متعلقة بآخرها. حتى يمكن أن نقول أن التفسير والحديث والفقه أيضا لها علاقة بل علاقة وطيدة ومتينة باللغة العربية. فلو نتقدم هكذا فهذه الأشياء إن شاء الله تفيدنا في هذا المجال. والآن سنشاهد فيديو وهذا الفيديو أيضا يبيننا كيف نجمع القديم الصالح مع الجديد النافع في طريق تدريس اللغة العربية. ما أشكال خطة الدرس؟ خطة الدرس تنقسم في الأدب التربوي إلى قسمين أساسيين. القسم الأول يشمل خطة الدرس التقليدية. في هذه الخطة تكتب المكونات بشكل رأسي. القسم الآخر يشمل الخطة الحديثة وهي الخطة التي تكتب جميع المكونات فيها بشكل أفقي. نبدأ أولا مع خطة الدرس التقليدي. السؤال الآن: ما أهم العناصر التي تتضمنها خطة الدرس التقليدي؟ المعلم الذي يستخدم هذه الخطة يبدأ أولا بتحديد الموضوع الأساسي للدرس من خلال كتابة العنوان، ثم تأتي بعد ذلك خطوة التمهيد. في هذه الخطوة يكتب المعلم السؤال الذي سوف يطرحه على الطلاب تمهيدا للدرس الجديد، ثم تأتي بعد ذلك خطوة العرض.
في هذه الخطوة يسجل المعلم أهم المعلومات والحقائق والأفكار والمبادئ والقواعد الجديدة التي يتضمنها الدرس. ثم تأتي خطوة المناقشة. تحت هذه الخطوة يدون المعلم قائمة بالأسئلة المقترحة التي ينوي أن يلقيها على الطلاب في أثناء دراسة الموضوع. بعد ذلك ينتقل المعلم إلى خطوة الاستنتاج. في هذه الخطوة يدون المعلم القاعدة أو ما يمكن الخلوص إليه من دراسة الموضوع، أو ماذا نستنتج من هذا الموضوع، أو الخلاصة العامة التي يمكن أن يخرج بها الطلاب من هذا الموضوع، أو ماذا يستفاد من هذا الموضوع. أخيرا يأتي دور التطبيق، وفي هذه الخطوة يدون المعلم في خطته مجموعة من الأسئلة والتدريبات التي تهدف إلى إتاحة الفرصة أمام المتعلمين لتطبيق المعلومات الجديدة الواردة في الدرس. هذه العناصر: الموضوع، ثم التمهيد، ثم العرض، ثم المناقشة، ثم الاستنتاج، ثم التطبيق، هي العناصر الأساسية التي تشكل صلب خطة الدرس التقليدية. السؤال الآن: ما عناصر خطة الدرس الحديثة؟ وإلى أي مدى تختلف هذه الخطة عن خطة الدرس التقليدي؟ خطة الدرس الحديثة تشمل أولاً مجموعة من العناصر الروتينية التي تتمثل في: أولاً يدون المعلم في خطته عنوان الدرس، ثم يسجل التاريخ الهجري والميلادي، ثم يكتب الصف الدراسي، ثم يحدد الفصل الذي سوف يقوم بالتدريس فيه، والشعبة التي ينتمي إليها هذا الفصل إن كان المعلم في المرحلة الثانوية أو في مدرسة فيها شعب متعددة، ثم الحصة الأولى أم الثانية أم الثالثة أم الرابعة. يحدد المعلم الحصة التي سوف يقدم فيها هذا الدرس. أخيرا يحدد المعلم زمن بدء الحصة وزمن انتهاء الحصة حتى يكون على وعي بموعد تقديمها. بعد هذه العناصر الروتينية ينتقل المعلم إلى العناصر الفنية الأساسية، تشمل: أولاً ما الأهداف التي يسعى المعلم إلى تحقيقها مع الطلاب بعد دراسة هذا الموضوع؟ بمعنى آخر، ما التغيرات التي سوف تحدث في التلاميذ بعد دراستهم لهذا الموضوع؟ ثم ينتقل المعلم إلى تحديد أهم الوسائل التدريسية التي سوف يعتمد عليها، وهل هذه الوسائل متاحة ويمكن أن تستخدم داخل الفصل الدراسي، أم أنه يجب أن ينتقل هو وطلابه إلى حجرة مصادر التعلم أو إلى حجرة الكمبيوتر أو إلى أي مكان آخر يتناسب التدريس فيه مع موضوع الدرس. ثم يحدد المعلم كيفية التمهيد للدرس، كيف يهيئ طلابه للدراسة، وكيف يبعث فيهم التشوق والرغبة والدافعية لدراسة الموضوع الجديد. ثم يحدد المعلم الإجراءات التي يسير فيها
لتحقيق كل هدف من أهداف الدرس. تشمل هذه الإجراءات ما الذي يقوم به المعلم، وما الأنشطة التي يكلف الطلاب بها، وما الوسائل التي يستخدمها، وما أسئلة التقويم التي سوف تساعده في تقويم طلابه. هذه كلها تحدد بدقة لكل هدف من أهداف التدريس. إذن في خطة الدرس الحديثة فإن كل هدف لا بد أن تحدد له إجراءات تدريس دقيقة تشمل كيفية التمهيد لهذا الهدف، وما الأساليب التي يستخدمها المعلم لتحقيق هذا الهدف، وما الأنشطة التي يقوم بها الطلاب عند دراسة هذا الهدف، وما الوسائل التي يستعين بها المعلم والطلاب عند دراسة هذا الهدف، وما أسئلة التقويم المناسبة لهذا الهدف. ثم ينتقل بعد ذلك إلى تقويم التدريس، وهذه هي خطوة التقويم الشامل التي يقدم فيها الطلاب ملخصا كتابيا أو شفويا لموضوع الدرس، يوضحون في هذا الملخص ما تعلموه تحديدا من خلال هذه الحصة. ثم ينتقل المعلم بعد ذلك إلى الواجبات المنزلية التي سوف يكلف الطلاب بأدائها لتثبيت المعلومات الجديدة في الدرس، ولتركيز هذه المعلومات، ولتدعيم ما تعلمه الطلاب بالفعل داخل الحصة. أخيرا يجب أن يحدد المعلم زمن التدريس الذي يستغرقه كل هدف من أهداف الدرس. هذا هو الشكل العام للعناصر الفنية في خطة الدرس الحديثة التي تشمل الأهداف، الوسائل، كيفية التمهيد، مجموعة إجراءات التدريس، كيفية التقويم، الواجبات المنزلية المعطاة للتلاميذ، وكيف يتم توزيع كل هذه الإجراءات على زمن التدريس المتاح في الحصة.